الله عليك. ايه حبيبتي دلال، 1 2 3. نعم، يا رايح إلا يا جاي دلة، ماشي بسرعة. لك نور شوفها، شوفي ما فهمانة. لك شوفي الحارة مقلوبة قلب هنيك، عم تحكي مع الجارة ومقلوبة الحارة. لك شوفي الحارة لك شو قلبة يا بنتها. بصير؟ يا على قلبي. بعد بعد شوي. يا على لك هجموا هجموا وليه؟ هجموا على الغربتجية شباب حارتنا. لك أنا مشان هيك ولي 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 شوفي شو بدك تعملي؟ ذبحوا بعضهم على فكرة، ذبحوا بعضهم، موتوا بعضهم. حارتنا عم تغلي غلي، تعي شوفي. ولي عليهم. لك شايفة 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 يا نادية. لك قلي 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 استني شوي. الو، ايه رأفت يا روحي يا قلبي، ايه يا عيوني، يا رايح إلا يا جاي دله، ماشي بسرعة بسرعة حبيبة قلبي، 4 4. ماشي حبيبة قلبي، يلا باي. لك ذبحوا بعضهم بالحارة، ذبحوا بعضهم. يي يبلع بقتله، كسر له رجله. وليه؟ لك كسر له رجله يا نور، يبلع بقتله. وليه على بعضي؟ لك شو هاد؟ لك شو عم بصير؟ انا ما فهمانة لك ما شيء. بعرف. ايه والله العظيم يا الله يا رب، الله يجيرهم يا رب. ايه نجيبة، ايه حبيبة قلبي، ايه الله يوفقك بسرعة، يا رايح إله يا جاي دله. شوفي لك وليه لك على استني شوي طيب. لك وليه على لك خلينا بس لك ما نساوي فيك الخنجر، والله ما يصير الدم للركب بالحارة يا نور. ايه والله ما فيك الخنجر. لك شو بدنا نساوي يا نادية؟ لا لا لا، هالليلة ما رح تعدي على خير. لك لا لا لا، ما رح تعدي على خير. باينتها ما رح. لك ما في شبكة عندك، لك يحرق ديبك يا نادية. طب ايه خدي خدي، انت شو هاي التليفونات اللي عم بتدقيها؟ خلص هلا كله بعدين ورا بعدين بعضه. بعدين بقول لك، بعدين بقول لك. نسيت السماعة وهي النسوان شغالة. ماسكين الزريعة والحجارة وعم بزت على الشباب، عم بزت على الشباب، على الغربتجية. لك شو عم بيصير هيك؟ لك وليه؟ لك عم ما بعرف. اجوا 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 جيران من الحارات اللي بعدنا يا نور، شوفي الحارات الثانية. ايه والله عم يفكفكوا. لك شو هون؟ لك الحارة مثل النمل صارت. لك ما فيك تحطي رجلك، شوفي. ايه والله. لك شو شوفي هذيك الحربوقة. لك شو؟ لك لك الجيران من الحارة الثانية اجوا كلياتهم. نادية، لك إن ما كبرت ما بتصغر. استني شوي. ما فيك حرام، تحطي، حرام. ما فيك استني تحطي شوي. رجلك بالحارة، عم تضرب النغل. ايه أنا، ايه وفاء حبيبة قلبي، يعطيك العافية حبيبة قلبي، أنت بتعرفيني شو بدي أقول لك؟ يا رايح إله يا جاي دله، عرفت علي ما؟ فهمت علي ما؟ ايه حبيبة قلبي، يلا باي حبيبتي. لك عم بيصيحوا شباب الحارة، عم بيقولوا إذا ما كبرت ما بتصغر. ليه؟ شو هي اللي ما بتصغر؟ لك ليش؟ صاير مشكلة كثير كبيرة. طيب فهميني فهميني. كيف؟ على بعضك السيوف بايديهم يا وليه؟ لك السيوف. وليه؟ نادية. إيه السيوف وعصب. أنا بدي أروح من عندك. إيه والله بدي أروح من عصب عندك. السيوف بايديهم يا نور، نحن هون للغربتجية شباب حارتنا. لك هذا عم بنط على من البرندة على الأرض. لك تعالي تعالي، لك افتحي لي افتحي لي البرندة، روح هيك شوي على الشبكة. لك ولي على قام. لك فار دمي يا نور، فار دمي، أنا فار دمي، وأنت عادة عم تعملي تليفوناتك. شو بكي اليوم؟ أنت مو على بعضك. لك والحارة مو على بعضها، نادية هاي وأنا مو على بعضي. شوفي لك حدا يتصل بالمختار بالكبارية. لك بسرعة. لك شو عم بيصير؟ اجى المختار نور. لك الحمد لله. لك هلا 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 رح ينقل. اجى المختار مع عضوات الحارة نور، مع عضوات الحارة مشان يفضوا السيرة، مشان يفضوا السيرة نور. اجوا. الحمد لله الحمد لله يا ربي. لك انفضت انفضت الحمد لله نور، انفضت انفضت. لك لا لا لا، سترك يا رب، الله يسترنا يا رب. ايه والله الله يخلي لنا اياهم يا رب هالكبارية. اخ يا ربي الحمد لله يا رب. ايه والله الحمد لله الحمد لله. صحيح يا نور، اللي ماله كبير ماله تدبير يا نور. ايه والله. المختار وعضوات الحارة. ايه. الظاهر يا نور، الظاهر ها. ايه. قالوا انه شكلين نحن ما بنحكي. ايه الحمد لله. وفضوا السيرة كما يجب. ايوه. لك لولا هالمختار والعضوات والله نحن ما بنسوى شيء. خلينا إيه طبعا. إيه كيف لك؟ ايه والله خلينا كباريتنا. إيه والله امين يا رب. اسمعي اسمعي، عم يحكوا عن سبب المشكلة. ايه اسمعي اسمعي. ايه شو؟ استني يا نور، بدي اسمع شو عم يحكوا. ايوه ايوه ايوه. مو اتاري المشكلة. ايه سببها جوز حمام. لك ولي تبع الحماماتية. امتى بدنا نخلص بقى منهم ومن قرفهم ايه هدول؟ والله يا نادية، امتى؟ والله العظيم امتى بدنا نخلص من قرفهم هدول؟ لا خجل ولا ناموس. وتاني باشتان ايه. اللي معه منهم قرش محيره بجيب طير حمام وبيطيره يا نور. لك والله العظيم منيح الا انقضت على هيك. الحمد لله يا نور، الحمد لله، كتر خير الله، الحمد لله. بعدين انت نور تعي لهون. ايه شوفي. تعي لهون. احكي. شوفي، قولي لي هلا، خبريني هلا، شوفي شو هيا رايح إله ويا جاي دله. انا بقول شو قولي. وانا جاية لعندك. ايه شفت شباب الحارة عم بتراددوا. إيه؟ مع الغربتجيه. ايه والله. عرفتي شو؟ ايه عم حميت شكل القصة، عم تطلعوا فيني وشو صاروا يسمعوني. ايه يا رايح إله ويا جاي دله. كمان انا ما فهمت يا نور لحد هاللحظة، انا ما فهمت. نحن بالحاره ايه متفقين، يعني أهلية محلية نادية، شباب الحارة يعني. إيه؟ بين قوسين. فهمت عليكي. ايه إذا صار في مشكلة ايه بالحارة عنا، ايوه بدهم الفزعة، كلمة السر يا رايح إله يا جاي دله. فهمت علي هلا؟ ايه والله العظيم ما بدها. وليش انا لهلا ما بعرف؟ لك يا نادية قديش بتروحي لعندي وبتجي لعندي؟ والله نسيت اقول لك. قديش بتروحي وبتجي؟ كعابك ما بتهدى يا نور، ولهلا انا ما بعرف. والله نسيت يا نادية اقول لك. نسيتي؟ نسيتي يا نور؟ لانه انا مو من الحارة، ما هيك؟ ايه انت من زينة الحارة يا نادية، انت وردة الحارة. الله يسامحك. هزتيلي بدني يا نور، والعمل معك يعني، والعمل. اعطي وين جوالي؟ اعطيني جوالي. تفضلي حبيبة قلبي. شو نادية؟ مع مين عم تحكي يعني؟ هلا بتعرفي نور. ايه خير ان شاء الله. الو عواطف، كيفك يا قلبي؟ كيفك يا تقبريني؟ ايه شو بدي اقول لك عواطف حبيبة قلبي؟ ايه سكتي. لا لا مو لإلك، لنور قاعدة جنبي. عواطف حبيبتي، خبري بهية وزكية ومنى وسهى. ايه وقولي لهم المشكلة اليوم عندي أنا بالبيت، يرضى عليكم، بدي إياها أكلة حشك ولبك، يا رايح إله ويا جاي دله. نور قاعدة عندي ليك المشكلجية. لك نادي الله يوفقك، ببوس ايديكي خلاص. والله العظيم انه انا اسفة كل البلا منك والله. يا عواطف فهمتي على التليفون كلامي؟ انت فهمتي علي كلامي على التليفون، انا عم بحكي مع نور. لك ولي بدي 10 منكم حبيبة قلبي، يقبر قلبي. ايه انا ماني ضالة عندك. bye يا حبيبتي، bye. يلا bye حبيبة قلبي.